Hello, how are you today? Today I will teach you Unit 5, Lesson 2. The title is، العنوان هو، The Class Vote، تصويت الصف أو التصويت الصفي. Listen and read، اسمع، and read. Listen، اسمع، اصغي، and read، اقرأ. هسه راح أقرأ لكم بالبداية حبايبي، بعدين أترجم لكم إياها. Now, Classes 3 and 4 are going to have a school trip. What are they going to see? They can vote for their favorite place. راح أعيدها مرة ثانية. Classes 3 and 4 are going to have a school trip. What are they going to see? They can vote for their favorite place. هسه راح نترجمها. Classes 3 and 4 are going to، going to هاي تجي together، سوية. Going to هاي شنو؟ هذه ال going to يعني ما تجي going وحدها، going to، زين، سوا تجي هاي الكلمتين اللي هي معناتها سوف أو راح بالعامية. Going to, okay? We use going to، احنا نستعمل going to talk about something in the future. نستعمل going to نتكلم على فد شيء بالمستقبل، okay? Now، هسه classes 3 and 4، صف الثالث and الرابع، are going to، سوف، are going to have a school trip، سوف يذهبون برحلة مدرسية. School مدرسة، trip رحلة، okay? Classes 3 and 4، صف الثالث والرابع، are going to، going to هنا سوف، are going to have، سوف يذهبون، are going to have a school trip، سوف يذهبون برحلة مدرسية. What are they going to see? عندنا هنا going to معناتها سوف أو راح. What are they going to see? طبعا احنا ماخذين they معناتها هم، we نحن، يعني أنا وياهم، I اللي هي أني، I am، he is اللي هو يعني للولد for boy، she is for girl، it is للجماد أو للحيوان، okay? فهنا عندنا what are they going to see? What are they going to see? ماذا هم راح يشوفون؟ They can vote for their favorite place. They هم يستطيعون، vote أن يصوتون، for their favorite place، على يعني مكاناتهم المفضلة أو مكانهم المفضل. Now, here are the votes. هنا بقوا حبايبي، here هنا، are the votes، هنا التصويت مالتهم. هنا class 3، صف الثالث، هنا class 4، صف الرابع. Look، انظر، and count، عد، عد أو احسب. Count نعد أو نحسب. Look here حبايبي، راح نباوع على هذول المربعين. Look here، شوية أكبر لكم إياه. هنا راح تشوفون حبايبي انه احنا من نريد مرات نروح سفره نسال الطلاب وين تريدون تروحون، نقول لهم زوراء، حديقه الحيوان، يعني اي مكان انتم تريدوه، الجندي المجهول، اختاروا. اللي راح تطلع، نعد الطلاب، مثلا ناخذ صف مثلا الرابع والخامس، اذا طلاب صف الخامس رادوا الزوراء فهذا راح يكون يعني جمعنا مثلا اعدادهم، طلع العدد الكبير من صف الثالث والرابع انه هم رايدين يروحون للزوراء، راح يكون روحتنا للزوراء. يعني ايش قد اذا كان عددكم هوايه طالبين الزوراء نروح للزوراء، عددكم قليل للزوراء ما تروحون للزوراء، okay? هذا مختصر مفيد. هسه هنا نجي، look here، class 3، صف الثالث. خلينا نشوف هنا صف الثالث، هذا ال line on the left hand، على الايد اليسرى، منو اكو؟ اكو، باعوا هنا حبايبي، pupils، طلاب. هذه اعدادهم، اعداد الطلاب يبدي من 0، 5، 10، 15، 20. هنا حبايبي الحلوين، هذه جوا seaside، شاطئ البحر، او احنا نسميه مثلا ال beach بالانجليزي. Seaside شاطئ البحر، waterfall الشلال، cave الكهف، museum المتحف، ruin الآثار. فهنا ننطوهم خيارات، okay?